السلام عجال. اهلين اهلين، وعليكم السلام. مين معي؟ علام لازم اكون بودي جارد. شو بيجي بالك اخوي؟ بودي جارد بودي جارد يعني بحميك اذا صار مشكلة ما مشكلة. لك يا عفا الله، انا وجهي وش تحميني؟ ليش بدك تحميني اخوي؟ يا عفا الله، اسناني مقلعه، شغل ما في، مصاري ما عندي، يعني وكل الله، ليش بدك تحميني؟ لك معلم بحميك انا من الخطر، بحميك من الاشرار. اشرار مين اخوي؟ ايش يعني نحن السنافر اخوي؟ اشرار ايش؟ لك يمكن ما بتعرف، بجوز حدا فيهم شرير. لك اخوي لا تشوني هيك اخوي، انا كمان اخوي بعجبك اخوي، انا متشعار، انا وخم قدي ما في اخوي، يعني بجوز اطلع الله انا ابن عمي اشبك. هدول هدول شو هدول اشرار؟ ايوه. تمام خلص فوت اخوي، اشتغل عندي فوت. لك انا كله ما علي، خلص عندي عندي عندي. إيه شو هي؟ فارة معلم، في فارة هون. لك اخوي دوسة ببطنها، دوسة دوسة ايش بك؟ والله مشان تاكلني. يا عم الله بدك تحميني اساس؟ ايه جردون ما احسن تحميني. عندي بالك فارة هاي. لك اخوي انت جيت تحميني ولا انا احميك؟ اخوي طلع الجردون صار تحتي، اتو ما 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 والله شو اتو تو شوي. تو انا ناقصني هبال.